نرقد في الدار هذيا، نحب نرقد من صباح وانت بالماكينه تك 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 تك، يكمل سيدي خوك بالكاوتشو يخسرني ويشللني. فهمتك الفهم، فهمتك. حاب يصب عليك. هاي. باهي، هاي الفهم. يا خويا، كان تحب ترضي مرتك ما تدخلنيش انا، يزيني المفاوضات اللي عندي في داري. قلت له تو. قلت له يحييك على زلاقتك. حاجة زون. يا وانت نصيبي لن. غنوا معايا. يا ولدي ايش تعمل؟ سامحني، فجعتني يا حسونة، نهارك زين، إذا أنا فلتك شوية. شوية؟ ما يصيرش يا حسونة، معومة معومة. يا حياة، حياة. شبيك هكا؟ تضحك من صباح ربي، تبدا المصايب هبط على راسي. اسمع، نقول لك راهو انت وخوك ياسر عليا. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم، اش عملنا لك؟ تشبيك يا اخي؟ شبيني؟ نحب نرقد في الدار هذيا، نحب نرقد من صباح وانت بالماكينه تك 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 تك، يكمل سيدي خوك بالكاوتشو يخسرني ويشللني، يسخيب روحه ويجنن سيد الوالد. لا عاد سي حسونة، اسمع، انت هالايامات راهو ماكش normal يا اخي، وليت تلقش على كل شيء، حتى الماكينة ولات مقلقتك توا، en plus الحس بعيد عليك. بعيد عليه؟ بعيد في الرابطة انا يا بنتي، التكتيك ولا يضربني في راسي أنا. انت اش تحب توا؟ شنو نحب؟ نحب نرقد، نحب نرتاح، نحب نشبع بالنوم، صعيبة هذه؟ تفضل سي حسونة، هاني بطلت. توا كي تجي المرأة نقول لها سامحني مدام، روبتك ما حضرتها لكش على خاطر سي راجلي يتقلق من تكتيك الماكينة. يا حسونة، حسونة، يرحم بيك، نقولش عندك مريول خلع فوق اللي متبل. ها؟ مريول خلع هكا هو، ما تحبش حاجة أخرى؟ يا ودي ورحمة بويا زايد معك، ما يسالش. زيد زوزين قلاصة على خاطر اللي عندي انا تهري وما عادش فيه ما يترفع، وهات موسى بالفوخ هات. ابعد ابعد يا حياة، يا حياة، normal هذا خوك هكا مع العباد الكل ولا كان معايا انا؟ يا حياة، يا اخي شبيه حسونة ديما مغشش ديما. اوه، منكم الاثنين. اهلا بحسن، يا تبارك الله، وصلي عني بيهم كبروا الولاد. يعيشك اختي فتحيه ويفضل لكم دليله، وراس اختي ما يكبر راس الا ما يشيب راس. ربي يفضلهم، ما يقعد اقعد اقعدوا الولاد. اقعد بنتي لهنا. ها لاباس؟ الحمد لله. شو اختي فتحيه، جيتك على دويره حتى بيتا وصاله يزي فيه البركة، مولا الدار يحب يخرجني راس الشهر. يخرجك يعني على كيفه هو؟ مال على كيفي انا، هكا هو اختي، ملي توفى بو الاولاد حياتي قصار. السيد قال لك يحب يطلع يشرب بحذايا قهوة حليب. فهمت. هاي اسمع اختي حسنة، تحب نمشي نحكي معاه كلمتين اللي نعطيه صرفه؟ لا لا اختي فتحيه يعيشك، راجل شراري وما تعرفش عليه شنو يعمل. يعمل. اسمع حسنة، نحكي معاك، خليك انت بعيد عليها الحكاية، فهمت؟ وخليني انا نتصرف بمعرفتي. قال لك نحب نجي نشرب بحذاك قهوة حليب؟ اي. يورث الحنينه ما يعافوا الحليب، صبوا باكوات ودواب باهي. بابا بحري، بابا بحري، يا حسونة ربلك. لاباس يا حسونة؟ يا حسونة لاباس ولا؟ ابعدني ابعدني. فيك اللي بوه يا حسونة، تعرف اللي جاي باش نقول لك رد بالك لا تسلم يا اخي، صاير لقيتك تفرش. يا ربي يا ربي، ثم شي في الدنيا هذايا واحد يسيق بالامور. ما يجلس في الصار. اوه يا حسونتي لاباس؟ ما مانيش لاباس حياة، مانيش لاباس، واني نقول لك خوك هذا راه باش يهبلني. يا من جيت زيتوها. يا رحمة بويا خاطيني طاح وحده، تعرف انا جيت نقول له يا حسون رد بالك لا تسلق يا اخي، لقيته صاير بيتت الاربعة. يبلاها على خير يدينا. شنو عاد امي حسون؟ واه واه واه، بنت باش تخرج هكا بحوايجك مبلوله للشارع؟ normal مش البرسطان. اوه منك يا منجي اوه. شو تعمل خاطيني؟ بالة جديدة يا مفيدة، هز وروح، سلعة جديدة لا تتهان ولا تتلوح. ألف مبروك يا صاحبي. صباح الخير بابوشة. كيتي يا كيتي كيتي، هو دي وراك تكوى. اش تحب نعمل؟ سي المنشي يظهر له اليوم باش يسيق، جيت خارج لقط. شافت وكان جيت خادم العسكر. راك طرت في الجو، الشقلبت لها الشقلبتين وجيت واقف على كرعيك. شقلبتين عليه خليك عليا زكي شان انا. هاي لا محسوب خير منك، لا انت مش خاص. هانو نقص زوز 3 كيلو تو تشوف بالذي لا اله الا هو المظلي تسوق فيه مسوقات. شنو باش تتبقر عليا؟ عجبك ستيلك؟ ستيلينا؟ شوف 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 بربي ياكل بدنية واكل سجد واكل ميكس. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. ها بجاه ربي كي تشوفني جاي من بعيد نعزم مش تقول حسين فهمي؟ واش نديتو لي؟ يا ودي من ندانيك انت حسين فهمي، برا ارقد. صباح الخير تطو بابوش. صباح الخير ان ويويره. اخ ياني ما احلى هالبنيه وما اسمح تبسيمتها. يا حسون اسمعني جاي نقول لك، نراني ولد سيدي عبد الرحيم بوخشبه وما ندراك. نهار اللي يقول لعطيك تو تشوف تغمض عيونك وتحلها تلقى صبي يرغي في الدار. سامع بابوشه نحس في دنيتي فارغة. يا ملاها مولاها بالخير يا راجل. بابوشه ما نحبش ريحتي تتقطع جملة. كي نبدا سارح وحدي كي نخمم نحس في روحي زايد كي الشجرة اللي ما تثمرش كي تتقلع ما يفقدها حد. يا ولدي دني ربي في بالك احفظها، قول قالها بابوشه بالذي لا اله الا هو بقدره السميع العليم الا ما تجيب لها تراس يزر الراس. ان شاء الله. هاي ما تقولوليش ما ناديتوليش تو. امي لاباس؟ لا لاباس، اخدم على روايحتك. قلي حيوته هالرويبه لشكونه؟ الاخت منيرة. ايوه منيرة هيك اللي جات المرة الاخرى وحبله قالت رويجلها مريض. هذيك هي. ربي يخلص وحلها بالساهل. امين يا ربي. ايش قالت عنده هو؟ قالت عنده l'arthrose لطف عليك. ايوه l'arthrose. قل لي حيوته وهال l'arthrose مرض عنده دخل في جيبان صغار؟ ليه ما عندوش دخل؟ خاطر منيرة قالت اللي مع راجلها الاول ما جابتش صغار وحتى مع هذا مولا l'arthrose مسيكنه دارت من طبيب لطبيب لين ايست. بعد قالوا لها على واحد يداوي بالعربي، شو اسمه يا فاطمة؟ شو اسمه؟ بوبكر. عرفتوه؟ لا ما عرفتوش. قال لك هذا سي بوبكر يديه تجمد الماء، كل مرة تمشي له لازم ربي يرزقها بصغير. حياتها تحبش يا امي يهديك ربي ما عادش تجبد لي هالحكايه، تو وقت اللي ربي ينوب بصغير يجي. احنا اش قلنا؟ الحمد لله رب العالمين كل شيء بقدرته، اما ما فيها بس كان واحد يمشيش يعمل طله يخش فيها والشفاعة العالي. مينتي زايد راه تعرفني انا ما نمنش بهالهداري وحتى حسونه زاده. انا ما عاد فاهمه شيء بنات تو لا تعقدوا النية ولا ترقدوا الفانية، ولاش فيها كان جربنا الدواء العربي؟ امي لا عربي لا انجليز، يزيني ما مشيت للطبة. اسكت اسكت، اللي يتكلم في هالدار تقف له كي شوكه في حلقة. كيفاش قام امي هالكلام هذايا؟ لطف عليك. اجلس اجلس هكاك تو كي تدور لك بيه واحدة من كلاب السوق مازال تلفت لك من غير صغار. عسى بالها والده. يا عروس ان شاء الله نهارك مبروك. هات لك قهوة تكون سخونة حامية سخونة تشوي. ربي تستر. واش يا بابوش تتصب النوم؟ انا الاول فهم، انا الاول تتصب. انا واش تدني؟ واش مدني؟ نحسد الفهم، نحسد. تحسد؟ واش تحسد؟ الفهم اخطاني يا صبح المبروك. كان جات الدنيا دنيا راك واقف معايا. واش حسدني على الكعاب؟ باهي سيدي هاني واقف. ها ودي مش على الوقفة، مش على الوقفة الفهم. على العين على العين، بدي يديك البركة. بدي البركة؟ خسانه ماكله. الفهم نحكي على الخدمة. الفهم اخي ما تقولش تعاوني شوي. نعم به. كنت قداش خلصنا؟ جا رب تحبني ترى نخلص. هلا واش برا سيدي نسيبي وبن عمي ومن لحم ودمي تكلني. باهي يا سيدي اوقف معايا على قليله برا على الدبشات ونعطيك 2000 في النهار. 2000؟ باهي وتصب عليا في الكاس. انا كاس؟ هو دي الكاس نتاع التقاعد وتاع الجماعية ذي. فهمتك الفهم، فهمتك. تحبني نسوق عليك؟ هاي. باهي. هاي الفهم. ها نوصل مش كيس. الله يرحم والديك يا بابوش، ولد الرحمة. معاك العالي، شوف شكون جاك. السلام عليكم. سلام سي عبد العزيز. صباح الخير سي حسونه. اهلا سي عبد العزيز، تفضل تفضل. يتفضل عندك كل خير. شوف يا سي حسونه، بصراحة والصراحة ما فيها عيب، اكل المحيل اللي كريته من عندك طلع سقاط. سقاط؟ عليه؟ يحل على السبخه؟ لا لا ما يحلش، اما كيف عينته مفيدة طلعت له عيوبه الكل. شو سي عبد العزيز، هو حتى انا مش نحكي معك بالصراحه، وصراحة ما فيش عيب. محل كيما هذاك تدور تونس كلها ما تلقاهش بالسوم اللي كريته لك انا بيه، ويعلم بيا ربي علاش. لا لا يا ولدي ما فهمتنيش، اما كيف عينته مفيدة ظهر لها قديم شوية وبابه مخروع. مخروع؟ شو سي عبد العزيز، لا خروع ولا لوز، كان ما يساعدكش رجعني محلي نرجع لك فليساتك والسلام بالعافية. لا لا يا ولدي ما فهمتنيش، انا راني كي نتكلم كلمة واحدة ما نعاودش، اما ماذا بينا نرضيو الاطراف الكل. شنو رايك؟ اطراف الكل؟ علاش يا عبد العزيز؟ قد تعمل في مفاوضات السلام نتاع القدس الشرقية يا خويا، كان تحب ترضي مرتك ما تدخلنيش انا، يزيني المفاوضات اللي عندي في داري. بالله هدي روحك يا سي حسونه وما تتنرفزش، حط روحك في بلاصتي. تحبش نطلب لك مفيدة احكي معاها؟ يا ودي لا نحكي معاها لا تحكي معايا، يا ودي الكلام اللي قلته لك كهو. باهي باهي باهي، ما تتنرفزش، انا تو نقول لها وهي تدبر راسها. باهي. اسمع سي عبد العزيز، تعمل مزية على اخوك ما عادش ترجع لي هوني يا ودي، كي نراك راني نذكر حاجة نحب نمسحها من راسي. باهي باهي، الله يبارك الله يبارك، في الامان. وسلمني على مفيدة. يعطيك الصحة يا حيوتة، الروبة تهبل أختي لما تموت بالفرحة. علاه ما جاتش معاك هي؟ هيك غاطسة مسيكنة تحضر عندها concours الهوني. إن شاء الله ربي معاها. عايشك. دبرتها السنة تبارك الله، الدبلوم وعرس. إي يا أختي ارتحنا و. أيوة منيرة، عجبتك الروبة؟ شنو عجبتني يا حاجة، تبارك الله على بنتك، الله وحد عليها. هيك قارية الخياطة السوري جات ليلي. أنت زادة تخيط حاجة؟ نخيط، أنا كنت نطرز. أمي في صفاقس كانت تقرأ عند مدام قرمازي، كانت كي تشد القرقاف وتبدا تطرز يتصفوا البنات الكل يتفرجوا عليها، ولا حلو عندها حلو ما راتوش عيني. تبارك الله. يا حي، على ذكر الحلو المرأة ثقيلة، مرة صحيح حلو وجايب كويس روزاطة. يعطيني. ما تقلقش روحك، اقعد اقعد. ليه ما زالش. يا منيرة يا اخي نسيت لي قضيتي عند سي بوكر، جبت لي شنو دريسه. هكا حاجة تنسيك الموت، تي انا من قبيلة وانا نستنى في فرصة. جبت لك ما خير من الادريسه. تفضل. وهذا شنو؟ هذاك هو ذيل الكلب. مش قلت لي حشيشه؟ اي هو، اما مرحي. سي بو بكر قال مادام ما نعرفوش العيب من عند شكون لازم نداويهم الاثنين ونشوفوا. هاكا حط حكار مغيرفه صغيرة في فنجان تاع قهوة. باهي تو نريق الامور ومن بعد نكلمك. قداش قال لك؟ 70. 70 شنو؟ 70 دينار. اوه نار ومسمار. ان شاء الله على يديه الشفاء. ان شاء الله يا ربي. هذم 60 تسمع شيرة. هذوما يزي فيه البركة يا حاجة، ما بيناتناش، حياة اختي راهي و يخلص وحدك بالساهل. عايشك عايشك. اما البازين بالقلايه في العيد الكبير نذوقهم لك ان شاء الله. هيا تفضلي. عايشك يا حيوته عايشك. ان شاء الله كيما راه عندك هكا يا ربي ان شاء الله. تعرف شي يا اخوي؟ ايش نقول لك اجا؟ يا اخي شبيهم يا جماعة؟ بالله خليني ساكت خير. سي حسونه مو فرحان سي المنذر، ياك ربي عينهم يا اخوي. قلت له قداش من مرة راهو السيد يتفتح، راهو السيد يتفتح، ما حبش يفهمني. ايوه شروه ما فهمكش. ما فهمنيش. حتى انا ورحمة ويلي فهمتك. يا ودي فهمني، القهوة تخدم اللهم صل على النبي، والسيد ديما مخرجنا الصابونه نظيف. يا حبيبي يا شروه يسرق. خويا ربي يعينهم ودبر روسهم مع بعضهم امورهم. ايوه يا روسي يا حبيبي كاس ما مشيش ما علاش ما مشيش. السلام عليكم. الله عليكم نجم. يحييك يا حلزون. تقطعنا منجم الحلزون حلزون، انت والفاهم ياسر عليا راهو. واش لقيتني مكرش في عرف زيتون؟ يا اخي شفت تغششت يا حلزون، تفتك معاك. تربيزه تربيزه. با يا سيدي. وانت وراك الساعة اليوم بيت تقول ناس بنداف. لا لا، ما فما شيء. هاي مالا تجي معايا المجازة تخير سروال فانتازي، اليوم حليت بالاليكس. ليكس يا اخي، وين مش هو ما فما حد. غدوة يدزوا شرايا همنج النهار الاول للحباب يخيروا ليكس، وهم غدوة يجوا الدقداق الاخر يضربوا البوذا الروحي. على زو سلعتك غالية انت. غالية كايتي كايتي كايتي، سروال 2000 ياسر. 2000 يا حبين يا ودي ورحمة بويا، احنا غادي عندنا القطعة ب 500. 500 وغادي وين اخي؟ عايش في الصومال انت؟ 500 ما جيتش حتى حق قفله. يعطيك الله الصحة يا على زول. اسمع يا على زول، بالله نحب نسألك، هيك المنظر تعرفه مليحة؟ عاد بالله من المناظر المقلبة، الرهط ذاك انا بالذي لا اله الا هو جاني عم الضاغة بليس وله. يا على زول، رد عزيز وغالي تعرف ولا لا؟ ورحمة بويا نحبك ونموت عليك. هايات من الاخر بركات هاي. يا صاحبي علاش ما تعاونيش مع حسونه تقول له خلي المنجي هو اللي يشد القهوة خير من هيك السفيه، ها؟ والله مبلحك عندك الحق من جهة خير خير، والمال ماشي للسدر الزيتونه ولا بيه. يا ودي ورحمة بويا تراجل لي اموري تراجل لك امورك. ابعاد يا حلزون ابعاد، غدوه خلص لي كيستي. كاستي؟ مش باسر عليك اخوي. يعطيك الصحة يا حيوتة وربي يفضلك. مرحبا بك في كل وقت، وسلم على المسيو. يبلغ يعيشك. في الامان. في الامان. رد بالك على روحك. حوتة. نعم مامي. شنو هذه؟ قهوة قلت عم بها جوستو. اوه فاش قام قهوة توا ما عينيش. ورحمة بويا قهوة سمحة حطيت فيها الطيرات زهر. تعرفني ميمتي مانيش حبابة فيها انا القهوة، شربها انت. وراك الكلامة شربها انت. لوين نندبيها انا وين الكلبة. هذا خذيت من عند البرويته باش نبدا المشروع. انا مشروع. وقيل انت خيوطك تملصوا من ضربهم. هل جاي 80,000 ساعات؟ 80,000؟ ها. لا يا اخوي تسلم ليا. هذا حق البرويته. انا برويطه الفاهم. هادي نقعد شفاهم فيك جمعه انا. بالله يا سي علان وسع بالك معاه، هذا راه نسيبي مارك شخصية هكا ساعات ظل يرطل وحده. اسمعني، نا خذيت البرويت ذي من عند سي علال هذا، قول لي ليش؟ ليش الفهم؟ مش نملاها بالهندي ونداني في وسطه ثلج مبخبخ مبخبخ هكا بالمي، بعد كي نبدا نقشرون بيه نقشرون بيه نقشرون بيه نقشرون. اسكت اسكت، انت تو تحب؟ لا ما نحب شيء، اعطيني 80,000 برك حاجة هالبرويته، وبعد كي يمشي المشروع وظل يندز في الفلوس بالركبه تو نرجع لك سورديك. دز بالركبه؟ ها. باهي يا سيدي، اسمعني نقول لك، ها انت نعطيه راجل 80,000 ومن كنت راهو بشرط. ها واش تحب حارة هندي؟ يا ودي بارك الله فيك، لا هندي لا زعرور، نحبك تهز البرويطه بتاعك مليانة بالهندي بالشرشور بالبك وتمشي تبيع بعيد، هاني البلاد قدامك واسعة وعريضه ارتاح فيها وحدك. باهي باهي، تمشيش تجي تقول لي نقسم ناوياك بالشطر. لا لا تهنى وارقد بالنوم، ما حاجتي بشيء، الفايدة تخطاني برك. باهي فهمت؟ باهي. ها يا سيدي تفضل يا سيدي. مش خلص. يخلص وحدك. وحنا وحدك. في الامان سي علال. ربي يعينكم. ها ها متفاهمين ما؟ هاي متفاهمين. الحمد لله. هاي هنسي بالازرق زدت حويجه واحدة. واش ثاني؟ تو انا باش نشري الهندي. سونا. امي فاطمة. ايش قولك في هاك الفطور العزيز الغالي؟ بنين يعطيكم الصحة، عندي طريقتكم. لا لا حيوته لا يقطعها، انا حطيت له فاح برك. خلي حسونه، انت باش ترجع للخدمة ولا ترتاح في تيتا؟ لا لا نزيد شوية ونرجع لخدمتي. يجعل منك، عندي ما نقلك. ايوه ان شاء الله خير. لا لا وليدي ما فهم كل الخير ان شاء الله. انت تعرف اللي انا نحبك ونعزك، راك عزيز على قلبي وغالي، وديما نقول نسيبي مسيكن الله وحد عليه، عيني ما تضره، لا ينقعد هكاك بلاش صغيرات. لا لا امي فاطمة ذوكم يجيو بقدير ربي. عارفين يا وليدي من صغرهم عمارة الدار ما فيها باس ربي يرزقكم بصبية ولا عويزة بيونسوكم. احنا ماذا بينا، لا غالب شوية صبر. يا حسونه، ريت شكل المرة الحبلة اللي جات؟ هي مدام منيرة. هيك مدام منيرة داويت بفيل الكلب. سوا باش داويت؟ شوية وطي حسك. فيل الكلب قال لك يبدا محدحد، يعني مرحي، يحطوه في القهوة ويشربوها المرأة. شنو معناتها؟ انا نعطي الكلب في قهوة مرتي؟ افهمني، فيل الكلب هذا حشيشه، ماهوش فيل فيل، وانا اللي باش نحطوا لها في قهوتها مش انت. باهي. إيه. وانا شو مطلوب مني؟ ما قالكش باش نعمل، انا نطيب قهوات وانت تحلف عليها باش تشرب قهوة معاك، ما تعرفها مش حبابة فيها. باهي، اما مثبت منهم يفوت من الحكاية ذي حياتي ما يصير لها شيء. يا تيني خايف على بنتي اكثر مني. هذا دواء شيء ما فيه، منيرة مجربته. اجلس هون وانا مش نحضر القهاوي، اما رد بالك كلام بيني وبينك، تمشيش تقول لها حاجة، راهو شيء ما يصير. هذه حكاية ما تصير كانت بالستر بيني وبينك. يا ربي سهل. كي ما عملتش تعسيلة اليوم؟ لا ما هينيش، نتفرج في التلفزيون. يما ربي يحييني لان راه بيناتكم عوايزب ولا صبية. ان شاء الله ان شاء الله ويفهم فمك ربي. هيا سيدي، هذم قهوات باش تعملوا عليهم قوستو، هذه قهوتك وهذه قهوة حوتة وهذه ليلي. يشربوا عادة؟ ايه بالطبيعة. حيوت اشرب اشرب. ميسالش اشرب انت قبل، انا نحبها ملذذة. وبنين القهوة، إيه قهوة نتاع ضيوف، مطعم زاد فيها. هيك بن جبته معايا من صفاقس من ماكينة باب الديوان ليكس. ليكس، اي والله ذكرتني ببابوشة ليكس. حيوت اشرب تبي سخونة ترشفها شوية. مسالش مسالش، نحبها تزيد تبرد شوية. يا حيوتة اسمع كلام راجلك واشرب. اي اي عملت شين شين. بالحق بنينة برشا، فيها مطعم spécial. سمحة هو شي سمحة. يا المنجي تسكر فيا معاو. ها؟ ايش قلت لي توا؟ يا ودي تسكر معناها تسمع فيا. ايوه سمعتك وفهمتك يا حلزون يا حلزون برحمة بيك، كان قال لك هكا ولا هكا تخليوش يغمك. كي كسلو كي كسلو كي كسلو يرجع لاصله. يعطيك الصحة، هذيك هي الفهم. افهمني المنجي، تقعدوا هنا في المجازة ما تطلعوش، هاني تندني ليه تليفون يجي نشوف معاه الامور. يحييك يا حلزون لياقتك. ايش قلت لي تو؟ قلت له يحييك يا حلزون لياقتك. حلزون حلزون. انا مش بالي عرفي بابوشو ماندراك الخميس اختي يطلع حلزون. هاي ضميتش فمك تو. حلزون والله حلو فيك والله. مالك يا باسم؟ انما نحن مال السياسة. انت سلبي وجاهل وما عندكش social political comprehension. ايش فيكم يا فاطمة؟ صحتين لبنتي. معايشك. بنينه القهوة. بنينه اي. لاباس؟ لا لا لاباس. ان شاء الله ديما في خير ونعمه. عايشكم يا فاطمة. oui بابوش بيبي انا جاي، سامحوني دريج نخطف روحي البابوش ونرجع. انا انجح واكسب مليون راجل زيك. نعمل قهوة. شبيها كيا اخي؟ انا زاد حطيت لي فيها حاجة. لين تخطفلت في عقلي انا باش نحط لك عقار رجيله هيك ما تعمل قشرة البرتقال. انت ماكش حبابة في القهوة هيك ليش؟ امي فاطمة تجي لك ايه يا اخي؟ شبيه ما تعمل قهوة بدل في كي المرارة تطلعش غلط في الفناجل. كيفاه قهوة حيت قمرتها من اللي في الكوجينه. لين تخطولت انا باش نعطيك عقار نساء هكا ما طعم قشور البرتقال في البن. يا باي هيك شربت الفنجان كله، ان شاء الله ربي يجيبنا في الصوير. ان شاء الله الشفاء لبنتي. عايشك عايشك. وبالشفاء ليلك زاده. جا جا اقعدوا غير اقعدوا غير. ها بابوش شبيك لاباس؟ الحمد لله رب العالمين. اقعد الساعة عندي بنقول لك. يا سيدي يا بن سيدي مرحوم السلامة، واش تنقول ليك؟ قول الله خير من قولي. القدوم قال المال ماشي للسدره، الزيتون الاولى بيه. عاد يا سيدي يا بن سيدي. ما شوفش بالجرجيخ هيجا من الاخر. ايوه الموضوع سيدي كل ما فيه المنجي قبيلة قاعد في القهوة ونا اللي هو نبيدي مش حد اخر صبيت الزيت. كاين اللي طيب حاجة يا ربي ان شاء الله يدنك الصحة. حنجي الكاسكروت اللي كليته ما شبعنيش. افهم اسكت اسكت. انا مغلل على الفهم لا نتكلم منهم سكتوني مني. قلت ورحمة بويا راك باش تبصينا باش تملكنا يا ولدي اسكت. خلي واش قول تكلم في السياسة. واحد اخر. هاي خطيني انا ما نحكيش في السياسة. ابني مباصي. افهم اسكت. تو قاعد تفهم فيا ولا لا؟ لا نعرف يا بابوشة ما فهمني انت زاده كي نطرد انا سي المنظر مش كنت نتهنى وزيد دخل عليا سيدي رمضان. ايوه كيما قالت فتوح تعجبني يا جبني. ما دامك انت سيدي مش بعارض نا عندي ليك اقتراح هاتفط. السلام عليكم. وعليكم السلام. صديق خويا انا يا دار الحاج الباهي. هي هذه هي تفضل عاشق حاجة. عرفتها والله غير عرفتها، هذه هي la maison. سبحان الله العظيم هذه هي la maison.